اجمل مع الجيد والفسل اتركه خله، لا تبدل الجمل في مخلوق ما يسوى. الجمل في الجيد ما تلقاه في حله، والجمل في الفسل مهما سويت فينسى. كلمات الاخ العزيز ابو عليج ماجد القحطاني، هذا ابو عسكر. اجمل مع الجد والفسل اتركه خله، لا تبذل الجملة في مخلوق ما يسوى. الجملة بالجد ما تلقاه في حله، والجملة بالفسل ما نسيت فينسى. الجملة بالجدبة تلقاها في حله، والجملة بالفسل ما نسيت بنسى. صاحب جامل تجنب صحبته خله يولي ولا تندم على فرقه. صاحب جامل تجنب صحبته خله يولي ولا تندم على فرقه. من صحبة الويل مال تجري في ذله، ولا عاوزته في وقت الضيق ما تلقاه. لأن صحبة الويل مال تجري بالذلة، ولا عاوزته بوقت الضيق ما تلقاه. جربت الأصحاب وقت الشتي في غفلة، وثقت فيهم وقول الناس كذبنا. انتبه جربت الأصحاب وقت الشتي في غفلة، وثقت فيهم وقول الناس كذبنا. كل ظهر لي بصرف القرش والعملة، بين لي الجيد والنذل ضادي عذنا. كل ظهر لي بصرف القرش والعملة، بين لي الجيد والنذل الرادي عذنا. صاحب جامل تجنب صحبته.